La troisième question, montrer que BCEM est un losange. هنا بزاف ديال لي زيلاف كيقول لك وحنا راه سي ان بارالوغرام سي با ان لوزونج، وانا كنقول وكنأكد وكنقولها دائما بان ان لوزونج ان كاري ان ريكتونغل سو سون توس دي بارالوغرام، راه كلهم دي بارالوغرام. راه كان من الممكن هنا في لا كيسيون الا بغى يصعب لك شويه، ماشي يصعبها لك، غاد هاد لا كيسيون 2 مع لا كيسيون 3 غيجي ديريكت لهنا بلا ما يقولش لك كاع مونطري كو سي ان بارالوغرام، غيقول لك هو مونطري، غيقول البروف ديالك غيقول لك مونطري كو اس بي سي اي ام اي ان لوزونج، ما دايرش لك كاع لهاد لا كيسيون، ما دارهاش لك. راه انت لا ريبونس ديالك خصك دير بعدا هاد الشيء باش تمونطري بلي سي ان بارالوغرام عاد ابخي كيكون ان لوزونج. اذا دائما راه خصني نمونطري بلي ان بارالوغرام هو الاول. ملي كنوصل هنا عاد كنشوف اشنو زايدين ليا، واش ممكن يكون ان لوزونج، واش ممكن يكون ان ريكتانغل، واش ممكن يكون ان كاري، ولا غيبقى بارالوغرام. هنا هاد البياج ملي كيقولوا لنا كيلي لا ناتور دي كوادريلاتير كيلوحوا لك الكره. لا ناتور يعني ما حددوش لك واش ريكتانغل واش لوزونج واش كاري، ولكن هنا في لا كيسيون ملي كيقول لك مونطري كو سي ان لوزونج يعني راه هو حدد لك بلي راه غيكون لوزونج. ما تمونطريش انت، ما غاديش يخرج لك ريكتانغل ولا كاري، غيخرج لك لوزونج. اذا خصك ديمونطري كو بي سي اي ام اي ان لوزونج. البارالوغرام باش يكون ان لوزونج ممكن يكونوا عنده لي كوتي كونسيكوتيف، يعني باش يكونوا كاملين لي كوتي اون لا ميم لونغور. كاين هاد البروبريتي. كاين البروبريتي الثانيه هو ان لي دياغونال سون بيربونديكولير، تا هادي بروبريتي. اذا واش غنجي عاوتاني انا ونقول ليه كوم بي سي ايكالا سي ايكالا اي ام ايكالا بي ام دونك سي ان لوزونج؟ شكون اللي قالها لك؟ اشنو عندك؟ علاش ما نمشيش لي دياغونال اي سون بيربونديكولير؟ حيت هما عطاوني ان تريونغل ريكتانغل. اذا اشنو غادي ندير؟ الا كان بارالوغرام عنده لي دياغونال سون بيربونديكولير دونك سي ان لوزونج. صافي خصني نزيد دونك كوم لا كيسيون 2 la question 3 pardon, on a là comme B, C et M خصنا نقول بعدا بلي سي ان بارالوغرام. est un parallélogramme وماشي غير جيت وقلت بارالوغرام عندي، حيت راه بيناها في لا كيسيون 2. الا ما كانش هاد لا كيسيون ما عندكش حق تجي تقول سي ان بارالوغرام. بوركوا؟ ولكن حيت خرجناها قبل ما غاديش نعاود نكتب لا ريبونس، راه خرجناها. كوم اي بي سي بي اي بيربونديكولير ا سي ام اي بي اي بيربونديكولير ا سي ام كار الا بغينا نزيدو كار بي ا سي اي ريكتانغل اون ا. تقدر تكتبها انت بالطريقه ديالك، تقول اون ا بي ا بي سي اي ان تريونغل ريكتانغل دونك بي ا بي اي بيربونديكولير ا سي ام. يعني هادشي حيت هما عطاونا في لي دوني بلي هاد لو تريونغل ريكتانغل دونك هاد لي دياغونال اي سون بيربونديكولير كوم اي دونك alors A B C I M est un losange. صافي هنا بينت بلي بي سي اي ام est un losange. غنمشيو دابا لا كيسيون 4. On déduire que BCM est un triangle isocèle. BCM est un triangle isocèle. BCM BCM واش هذا triangle isocèle؟ ماشي واش مونطري دونك راه سي ايزوسيل. بوركوا؟ ملي كيقول لك اون ديدوير يعني غنحتاج هذوك لي كيسيون اللي دازو. حنا بينا بلي بي سي اي ام اي ان لوزونج. هذا كيفاش داير؟ سي ان لوزونج. وملي هو لوزونج دونك تو لي كوتي اون لا ميم لونغور. دابا عندي الحق نقول بي ام ايكالا ام اي ايكالا اس سي ايكالا سي بي. علاش؟ حيت بينتو بلي لوزونج راه هو دابا لوزونج، ماشي بحال قبل ما هاد لا كيسيون ما كنتش عارفوا واش لوزونج وما بينتوش بلي لوزونج. دابا ملي هو لوزونج غناخد دونك لا كيسيون 3 on a BCM est un losange
ولوزونج حنا راه كنعرفوا الكوادغيلاتير اللي عنده لوزونج عنده لي كوبتي ديالو كاملين اون لا ميم لونغور. دونك BC égale à BM égale à BC égale à BM égale à MC égale à CE. هادو الا بغيتي تزيد تكتبهم كتبهم، مبغيتيش حنا بغينا غير هادو حيت هاد لو تريونغل هو الغرض ديالنا. BC égale à BM alors ولا par conséquent BCM est un triangle isocèle. ولا كنقولوا غير ايزوسيل. حتى هنا مثلا كاين كتقول ليه بي ار سي ريكتونغل، كيقول لك راه قلتي ريكتونغل راه مستطيل. لا، راه عندي غير 3 ديال ليلات كيعطيوني ان تريونغل. كون كانوا عندي 4 ديال ليلات مثلا بي ار سي ام ولا ريكتونغل غنقصد به المستطيل. دونك ردوا البال لهاد الامور هادو. كاين واحد لا ميثود اخرى هنا، كاين دي زيليف اللي كيكونوا ضابطين داكشي كامل اللي داز وكيكون عنده الوقت. واخا هذه راه هي الطريقه المثاليه هنا حيت ساهله. كيقول لك شوفوا معايا كيفاش كيكونوا الدروس ديال المات متسلسلين. واحد ليليف غيقول لك مثلا اون ا بي اي بيربونديكولور ا ام سي ياك اي باس بار لو ميليو دو ام سي. هاد لا دروات هادي il passe par le milieu ديال سي ام و بيربونديكولور. دونك سي اون ميدياتريس. حنا رجعنا لي ميدياتريس. واشنو قلنا في لا ميدياتريس؟ قلنا اي بوين appartient à la médiatrice donc il est équidistant à les extrémités de ce segment. donc اي نقطه خديتيها من لا ميدياتريس كتبعد بنفس المسافه على هادو حتى اي غتلقى اي سي ايكال اي ام. دونك كاين دي زيلاف اللي غيديروا هادشي ولكن كلهم اجوبه صحيحه. L'exercice 3 ديال les angles formés par deux parallèles et une séquence متوازيان وقاطع لهما. عندنا deux droites donc هذا condition important. c'est une condition importante. خاص يقول لنا باللي هذه لي droites ils sont parallèles باش نخدموا بهادشي اللي غنخدموا به دابا. الا ما كانوش باراليل ما عندنا ما نديرو. دونك قالوا لنا دي هما قالوا لنا في لي دوني دي باراليل ا دلتا. لا droite دي parallèle la droite delta et cette droite là c'est une séquente. عطاونا هذه فيها 40 هاد لونغل بي اف اش وقالوا لنا لي زونغل الاخرين ا بي اف باغ اكزومبل ا بي اف هي هادي. دونك نو سافون ديجا كو ا بي اف et A, BFH, ce sont des angles alternes internes. Donc ils sont isométriques. هادو متبادلتان داخليا. وحده كتشوف هاك وحده كتشوف هاك متبادلين. دونك هذه فيها 40 حتى هذه غتكون فيها 40. دونك A B F égale à 40 degrés. كاينه لونغل A B C. A B C هذه هي لونغل A B C. دونك لونغل A B C ما عنديش كيفاش نعرفها ولكن شنو عندي هاد لونغل هادي كلها. هاد لونغل سي ان اونغل بلا مستقيمه فيها 180 حيت هادي اونغل بلا. دونك الا كانت فيها هادي 40 قلنا هادي فيها 40 هادي اللي بالاخضر فيها 40 هادي شحال غيكون فيها 40. دونك 180 moins 40 640 هادي غتكون فيها 140 degrés. Donc ABC égale à 140 degrés. وكنبقى غادي. لونغل DBF هي هادي لونغل DBF. عاوتاني اش غنشوف غادي نمشي ندير اونغل بلا حيت راه ماشي كنبقى غادي بنفس الطريق. انا عندي البروبريتي كنبقى نلعب بهم. الا خدينا هادي اونغل بلا ما كنعرفوش هادي. دونك مادام اننا سبقوا لينا هادي مع هادي اللي بالزرق وهادي اللي بالصفر. دونك ils sont opposés par le sommet. هادوك زاويتان متبادلتان بالراس. دونك ils sont isométriques. هادي مع هادي وهادي مع هادي. دونك deux angles opposés par le sommet ils sont isométriques. دونك حتى هادي غتكون فيها 140 degrés. 140 degrés. EFG هي هادي لونغل EFG.
Donc la même chose, les deux angles, ils sont opposés par le sommet, donc ils sont isométriques. Donc EFG, il 40 degrés. 40 degrés. C'est HFG. HFG. Donc il y a HFG. La même chose هنا عاوتاني ما غاديش ندير اوبوزي بار لو سومي حيت ما عرفتش هادي ولكن غناخذ اونغل بلا هادي اونغل بلا هادي فيها 40 دونك 180 موان 40 سي 140 دونك حتى هادي غتكون فيها 140 دوغري 140 دوغري او اف بي او اف بي دونك هادي هي اونغل او اف بي ils sont avec HGFH sont opposés par le sommet donc حتى هي تكون فيها 140 غادي نزيد واحد لونغل حتى هي حاولوا ديروا بوز تخرجوها هي CBD donc l'angle CBD هي هادي donc هاد لي دو زونغل هادو BFH et CBD sont correspondants متناظرات يعني كيشوفوا كلهم في جهة وحدة هنا وحدة هنا donc ils sont isométriques إلا كانوا deux angles correspondants donc ont la même mesure donc حتى هي هادي فيها 40 حتى هي غتكون فيها 40 وكاين اللي غيخرجها بهاد لا ميثود هادي غيقول لك هاد لي deux angles sont opposés par le sommet يعني كل الطرق صحيحة. دونك نتمنى انكم استفدتوا وحاولوا كما قلت لكم في الاول حاولوا تخدموا لو دوفوار قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون.